كنت باغا ندير البنات ماسك، ولكن قلت لها ضروري ضروري، انت مرتين درت، قلت لها ضروري ما غاديش نبخل على البنات وغادي نشاركوا معكم البنات. دانون مسوس مع شوية ديال الزعفران البنات، مع معلقه ديال الخرقوم البلدي. الخرقوم البلدي البنات اللي كيطحنوه العطار قدام عويناتك، ماشي الخرقوم اللي كيتباع في الساشيات. سمعتوني البنات؟ وغنبقى نخلط حبيبات. هانتوما البنات كيولي على القوام ديالنا، تيولي على الشكل ديال الكريم، وكتلصيه لوجهك كامل والرقبة ديالك، لعنقك ولوجهك، ليديك، تحت الباط ديالك، الركابيك، فين ما عندك. قد ما عندك الوصفة كثيرة قد ما تلصيه، راه زوين البنات، كيبيض. ومعروف البنات بان الخرقوم البلدي كينقي البشرة، سبحان الله العظيم. انا البنات غادي نعطيكم الوصفة الثانية ديال الخرقوم لاش كيفيد. الوصفة الثانية غنعطيها لكم البنات وغادي تشكروني عليها، تقولي يا حياة برافو عليك يا حياة. المهم البنات غادي ندير الماسك وانا معاكم، هانتوما البنات.